صديقي غادي صباح الخير عليكم. بدي لكم الفيديو هذه دابا باش نشكر الناس اللي البارح وقفوا مع العائله تاعي. بزاف ناس عيطوا وراحوا. رضا سيتي سياس، عادل الملاح راحوا سور بلاص، ودوتر جورناليست ودوتر كوليك وجزائريين، يعني من كاع الطبقات الاجتماعيه عيطوا لي، حتى عوان الشرطه تاع البارح عيطوا لي. دونك العائله تاعي راحوا مول لافير تاع البارح اللي وريتها لكم تاع كيفاش حرقوا لي طونوبيل تاع العائله، وماما المراه وين كانت تخدم باش تجيب الدراري. راحت لشغل لا بوليس سانتيفيك، هضرت معاهم، قال لك لي زون برومي دو فير اون انكيت، وان شاء الله يحسبوا هادو الصالوبار، هادو لي لاش، هادو الجبناء كي سو سون اتاكي ا اون فام افيك دي زونفون. خاوتي انا ما نحبش نهضر بزاف على روحي، اونكور اون فوا لا فيديو هادي ما حبيتش نهضر على روحي، بصح لا فيديو هادي كنعاود نشوف لي زيماج تاع الصباح. هاي ليك السياره الطوموبيل اللي كانت راح يجيب فيها العائله تاعي باش يدخلوا ولا باش ولادي يروحوا بوك المسيد. شوفوا الكوتي باساجي كيفاش ولا. هذه لو كان زعما يما انقلعت بالطوموبيل وطردقت ولا هي محاولة اغتيال. غادي شوفوا بعينيكم، شوفوا بعينيكم مرا وزوج دراري واش حبوا يديروا لهم، باسكو باباهم جورناليست وعنده دواسه. انا درت هذه لا فيديو باش ندير ان ميساج كلير. جو في اسي بارلي كالمومون وندير ان ميساج كلير ا توت لي زوتوريتي الجيريان. سمعوني مليح، يا اللي ماشي رجال، اللي ما عندكمش الكوراج، يا اللي عبد الصمار ما حملتوهاش باسكو حشاها لكم. انا عبد الصمار عبد الباسط حشيتها لكم. قدرت هربت لكم من الحبس اللي كنتو حديروه لي تاع تبسه، وهربت لكم من الحبس الكبير اللي درتوه لي في الجزائر باش ما نزيدش نخرج، وخرجت لفرنسا ولي نخدم الحصص تاعي ولي نخدم الموقع الاخباري تاعي. علاش راكم خايفين مني يا جزائريين؟ لازم تعرفوا علاش الناس هادو دناو العائله تاعي. هادو الناس دناو العائله تاعي باسكو عندي لي دوسي سويفون. عندي الدوسي تاع لا بروموسيون ايموبيليير تاع لي زيماراتي تاع الاماراتيين اللي بناها في وسط سيدي فرج بطريقه غير قانونيه في وسط في دون اون زون توريستيك. بناو خوجا بروموسيون ايموبيليير او موان 5 جينيرو ماجور داو فيها دي زابارتمون بليزيور ابارتمون، او موان 5 جينيرو ماجور، وعندي الاسامي وعندي حتى لي زيتاج وعندي حتى لي فوتو تاع هادو لا بروموسيون. هذا الدوسي اكسبلوزيف ام خايفين منه، لانه لا بروموسيون ايموبيليير هذيك يعيطوا له واحد الانسان اسمه حاج شيبان، وهذا حاج شيبان حاشاكم شيكور كبير في بلادنا، اماراتي شيكور كبير. عطاو لاست تايم هو اللي دار بها. لاست تايم شركه اماراتيه شرات باطل وداروا بريفاتيزاسيون ديغيزي تاع شركه تاع الدخان نوتخصوصي تاع لا سانتيه، وبدلوا لها اسم والدوسي وعندي وكتبت عليه اون بارتي في الجيري بارت وعندي لا بلوس غوز بارتي. على بالي بلي في الشيراتون لا سويت تاعو تاع الجي الحشيبه الاماراتي شكون اللي كانوا يروحوا ليه لي ميليتير، شكون اللي كانوا يروحوا ليه في سيرفيس سيكوريتي، شكون اللي كانوا يروحوا ليه في لي والي، شكون اللي كان يروح ليه لي زون دافير يقزبوا له ويهبطوا لهم في السروال. Je suis désolé de parler de cette manière parce que maintenant ça touche à ma famille, il touche à des enfants innocents اللي ما عندهمش علاقات مع الفساد، ما عندهم علاقه. يا جماعه راهم خايفين من عبد السمار، ماشي عبد ما كاين شخص من الدواسه اللي راهم عندي، من الدوسي كو جي اون ما بوسيسيون، باسكو على بالهم بلي لو ريجيم مون الجيري سي با دي بيرسون، سي دابور لا كوربسيون. النظام في الجزائر ليس اشخاص، هو الفساد. وعلى بالهم لو كان المعلومات يخرجوا على الفساد اللي كاين في البلاد ils seront dans une grosse panique. لو كان يخرجوا كاع لي زانفورماسيون على لا كوربسيون جينيراليزي كي توش tous les responsables du pays, ils seront en panique ومش حابين يهضروها. عندي دوسي على الباي حبيب البروكيور جينيرال تاع الجي تاع التريبيونال تاع عبان رمضان. نروح نحكي نروح نحكي في الجيري بارك وفي ام ال تي في، نحكي لكم كيفاش السيد عيط لي في البيرو تاعو وجوز لي الوزير طيب لوح وقال لي اعطيني المعلومات والملفات اللي عندك على سعيد بوتفليقه، على احمد ويحيى، على طيب بالعيز، ونمشي معاك وانا اللي نحميك باش انا ندخلهم وندي انا الحكم ونتقاسموا الحكم انا وياه ونتقاسم الحكم مع جماعتي وتديري بخيفيلاج. هذا الباي بروكيور جينيرال تاع عبان رمضان مازالوا اون بوست، وعندي كاع لو تيمونياج تاعي راح نحكي على لافير هذه. زيدوا جي توت لي زانفورماسيون سور لو ترافاي ولي كونطرا اللي كان يديرهم الجنرال مقداد، اللي هو اللي جاب كمال بوشي، هو اللي دخل كمال بوشي وزاره الدفاع، وهذا جنرال مقداد ما حوسوا حتى واحد ما حوس عليه. عندي الدوسي تاع الجنرال دحماني تو لي كونطرا اللي كانوا يديروا في لي زوفر سوسيال تاع وزاره الدفاع الوطني، وعلى بالي كيفاش ولادو كانوا يخدموا مع دي زون دافير ويدوا لي كونطرا بالمال الشعب والمال العمومي اي لارجون بوبليك
هادو لي كونطرا عندي ميم لي فيرمون اللي كان يديرهم كمال بوشي في دبي بعض من لي باترون دو بريس تاع لي جروب هنا المعروفين. Il y a plusieurs personnalités politiques et nationales. J'ai tous les dossiers. J'ai énormément de dossiers. على بالي même certains généraux majors كيفاش عندهم des contrats. كيفاش كانوا des contrats وعندهم des comptes bancaires في دبي وفي أبو ظبي. Ce sont هامليك لي دوسيي راهم خايفينهم. tous les hommes d'affaires algériens. علي حداد على بالي مع من كان يدور في الفيلا تاعو تاع الشمال ماكلي شكون كان يجي ليه في البيرو تاعو تاع لو تيراج بيرا ديريكسيون جينيرال في دار البيضاء شكون كان يجي ليه شكون كان يتريتي معاه. على بالي كيفاش بوشوارب جاب لي زافونتاج فيسكو وبارا فيسكو ا بوكو دوم دافير الجيريان كي سون دي بوري ما عندهم حتى مستوى باش يكونوا ما عندهمش ميم با مستوى تاع نافيان. عندي كاع الدواسه. J'ai tous les dossiers sur tout le monde. هامني pourquoi ils vont faire. وجاو ليا وتريتاو معايا وبعثوا لي دي زيميسار ونحكيها لكم. طيب لوح كي طاح كي بديت نهضر عليه بعث لي دي زيميسار قال لي ماشي انا اللي دخلتك الحبس. قال لي اللي دخلك الحبس هو السعيد بوتفليقه وراح ما تعطينيش انا ما درت لك والو. جنرال بالقصير غالب بالقصير تاع لا جوندارموري ناسيونال اللي كان يبيع البرميات ب 400,000 في تيبازا. عندي كاع الدوسيي تاعو من اللي بدا حتى اللي خلاص. بعث لي هو ثاني دي زيميسار et j'ai refusé de traiter. J'ai refusé de traiter parce que الشعب الجزائري خرج برا y en a marre. On veut le changement du régime. or تغيير النظام هو خلاص الفساد يحبس. وما حبوا يسكتوني قالوا لي عاود دخل للجزائر قالوا لي تعاود تدخل بار لا غراند بورت ونديروا لك لاشين دو تيليفزيون تاعك في الجي ونعطوا لك الامتيازات وتكون خير من انيس رحماني وعلي فضيل. انا هذه ما نقبلهاش. انا ما ندخلش وما نكومبوزيش مع الفساد. واذا انتم دينوا العائله تاعي ودينتوا ولادي باسكو ما قدرتوليش باسكو انايا عرفت كيفاش نحشيها لكم وعرفت كيفاش نجيبكم ونهبلكم. عبدو الصمام دوك يسكلكم في راسكم. راكم سامعين والله العظيم لحد الان خلطي خواتاتي. Je n'ai pas trahi mon pays. Je n'ai jamais voulu porter le linge sale de mon pays sur les plateaux. كي خرجت لفرنسا كي جيت لفرنسا رحت تشتوني حتى في تلفان شفتوني رحت لاخر شفتوني في كانال بلوس شفتوني قطعت المسؤولين كبير. انا كنت خايف على لاستابيليتي تاع البلاد ما قطعتش قعدت بروفيسيونيل دون مي انترفونسيون في تي في 5 موند في فرانس 24. je suis toujours resté professionnel en analysant la situation de manière professionnelle. حبيت نقعد صحفي مهني professionnel jusqu'au bout. Et les dossiers en ma possession, j'ai pas voulu les révéler jusqu'au temps opportun pour ne pas troubler mes compatriotes et pour ne pas mettre l'intégrité morale et territoriale de mon état en danger. بصح دوكا دينيتو لي لولادي عندي طفله فيها معها 8 سنين وطفل كانوا فيها 5 سنين. خاوتي هاملك طوموبيل اللي كتديهم للمسيت كل يوم. هاملك الطوموبيل اللي كتديهم للمسيت كل يوم. ولا يقولوا بلي سيت اون كوميدي يا الرخاص ما كاينش يروح يحرق الطوموبيل تاع ولادو باش يدير لا كوميدي يا الرخاص. هذه سي با اون كوميدي. Je suis désolé pour me mettre emporté. J'ai essayé d'être très calme. كي لحقتوا العائله والله العظيم وباو كتقتلوني غير الدواسه هادو جو في لي بوبلي ونعريكم نخرج لكم لي كونت بونكار يا عمر بن عمر يا علي حداد يا العلمي يا كونيناف. على بالي ميم كونيناف يا كونيناف عندي ميم دو دوسي تاع كونيناف من لا بونك دالجيري كيفاش كانوا يدوا لي كونطرا مع لارمي باش يبنوا سبيطارات اكسيتيرا وكانت لارمي تمد لهم دراهم. على بالي بكلش جو في لي بوبلي افيك دوكيومون على بوي. Algérie Part a toujours publié des informations fondées, pertinentes et avec documents à l'appui. كما خدتوش تدناو الوليدات تدناو المراه مسكينه مع زوج دراري. Vous êtes des lâches. Vous n'avez rien dans le ventre. انا j'ai dans le ventre. انا je vous affronte avec des noms.